كل كده. احنا هنحارب ولا ايه يا شيف؟ على فكره الشوكولاته بتولد السعاده. ايوه ودي كلها شوكولاته. مش محتاجه حاجه يعني. قول كمان ايه يا شيف؟ فزع. يبقى اديها فزعه يا شيف. اوبا. ايه لا لا لا، ده انا عايز بقى معلقه. ما تاكل يا اخي. ماشي يا شيف. الله. فزع. فزعه. بقول لك يا شيف نعم. دي بتقرمش قوي. دوق يا عم كل. ده بص بقى ده تعمله لحم. ايه؟ تقفل بقى حلوه قوي. ده يكفي 7 اشخاص. حاجه تصرف والله والله العظيم. الواحد بدل ما يخش بتورتايه يخش بالفزع. هم اللي قاعدين كلهم يجروا. بتدوب يا شيف. بتولد السعاده. اه والله. امال ايه؟ الشوكولاته اللي بتزيد. امشي بقى من قدام مني. يلا انزل.